والشكر من أبنائهم، فحث الإسلام وأدعاه على بر الوالدين، فقد قرن الإحسان إليهم بعبادته، وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. سورة الإسراء سورة رقم 17 آية رقم 23 و 24. إخواني في الله، حق الوالدين عظيم، ولذلك قدمه رسول الله صلى الله عليه وسلم على الجهاد في سبيل الله. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. إخواني في الله، إياكم وحقوق الوالدين، لأن الرب في ذا الوالدين وسخط رب في سخط الوالدين، فاستجيبوا لأمر ربكم. قدموا رضا الوالدين على كل شيء إلا في معصية الخالق، وبروا آباءكم يبروا معكم أبناءكم. اللهم يا كريم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ويا رؤوف بالعباد اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.